أنه كان يتكلم بكل ثقة واعتزاز، فلنتابع. بالطبع، بالشنو بالطبع. اسمني سامي، عندي 23 سنة. ملي كنت صغير هكا نحب ندير عفايس تاع النساء، عايش حياتي كيما الناس. من الدار ما نخرج، نحب نخدم الشغل، نطيب، من الدار ما نخرج la journée كاع وانا في الدار. انا نمشي كي المرا، والمشية تاعي جابت لي les problèmes و كاين اللي يحب هكا وكاين اللي ما يحبش، كل واحد وكيفاش. انا نحس روحي مرا، ندير تاع مرا، نديرهم كاع fond de teint، نبت شعري، نلقط حواجبي، نماكيي، نمشط، نلبس حوايج تاع النساء، نلبس les robes، نلبس les ensembles، صبابط talon aiguille. تعرف تمشي بال aiguille؟ نعرف نمشي، انا ما نعرفش نمشي. شوف طفله برا تعجبك، عندك ميولات ليها ولا ما؟ تزعزعنيش même pas. انا نشوف طفله كي تكون واش تكون ما تزعزعنيش، بصح نشوفها راجل، الشباب يسموني طاير طاير طاير. كان عيط لي جاي. Ça va؟ الحمد لله. كيفك؟ من عندك؟ عندي. آه. بالطبع. بالطبع، بالشنو بالطبع. هذيك هي، كمل فيها كاين. هو عينة من بين عينات كثيرة مهووسة بالموضة بسلبياتها، لنصل إلى ما وصلنا إليه اليوم. هذه.